Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. دائما في إطار la déclaration des tailles et les cases de sa formule اللي هما 41 cases. كنا وصلنا la case numéro 29. دابا غادي نشوفو la case numéro 30. La case numéro 30 هو la case du code de marchandise, ça veut dire la case de NGP, la case de la nomenclature douanière. La nomenclature douanière est un code, il est constitué de 5 les chiffres pairs, ça veut dire le total des chiffres هما 10. عندنا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ولكن حنا كنقراوهم avec pair. كنعملو 48 19 10 10 00. هذا la nomenclature des caisses en carton. ولا مثلا les accessoires tuyauteries اللي هو 39 17 40 00 90. ولا مثلا اللي هو موتور الكتريك صغيور، هذا ماشي كبير بزاف، ما كيفوتش شي كيلوات كبارين، اللي 85 01 10 99 00. الوغ شنو كتقولنا لا كاز 30 هو الكود دو مارشانديز. سات كاز كومبورت لا كوديفيكاسيون، يعني الكود كوديفيكاسيون سيستيم هارمونيزي اللي هو لا نومونكلاتور. اذا وباقي عندنا وقفه كبيره مع لي نومونكلاتور، لان لا نومونكلاتور هو طريف دوانيير. الوغ لا كاز نيميرو 31 عندنا valeur déclarée. Valeur déclarée. Cette case contient la valeur déclarée en dirhams et en chiffres par article. يعني la déclaration هي هذه. Cette case contient la valeur déclarée en dirhams et en chiffres par article. كنا شوفنا قبل هذا الفيديو هذا عندنا واحد لا كاس spécialement pour la valeur totale déclarée. هو هذا على فالور توتال ديكلاري اللي هي لا كاز 23. دابا لا، دابا كنشوفو حنايا على ان لا كاز نيميرو 31 هذه هي كتشوفها حتى في الارتيكل 2 كتبقى دائما لا كاز 31، يعني لا كاز دو شاك ارتيكل. دو شاك ارتيكل هنا غتبان لنا احسن، هي هذه، ها هي لا كاز نيميرو 31. الوغ لا كاز نيميرو 31 اللي هي بوغ لارتيكل 1 ها لا فالور ديالها، ولا كاز 31 اللي هي بوغ لارتيكل 2 ها لا فالور ديالها. واذا جمعناهم بجوج بهم يعطونا لا فالور توتال ديكلاري. مسائل واضحه هنايا، ما كنظنش شي حاجه هذا. À l'importation, la valeur à déclarer et la valeur CAF des marchandises augmenter des frais pour déchargement des dites marchandises livrées au bureau d'importation. هنا نزيدو نفصلو فيها شويه هذا باش نشرحوها. هو لا فالور توتال ملي كنكونو كنكالكولو لا فالور توتال دو لا ديكلاراسيون هو لا فالور زائد لاسيغونس زائد لاكوناج زائد لو فريت. ها وكنجمعو كلشي وكنقسموه على لي زارتيكل. هذاك هو la valeur à déclarer pour des articles. نعاودها باش نفهموها مزيان. كنشبرو لو مونطون اون دوفيز، كنضربوه في الكور، هذاك اللي كيعطينا ديك الخارج اللي كيعطينا كنضربوه في لاسيغونس لو طو ديالو 0.3% من ديك لا فالور، كنزيدوه وكنزيدو لاكوناج هو ديك اوغمونتي دي فري بور ديشارجمون، يعني ديشارجمون دي ديت مارشانديز حتى للبيرو د لامبورطاسيون، يعني ديك المصاريف لاكوناجي اوتر فري اللي كيكونوا في لوبور كنزيدو عليهم حتى ديال مثلا المغازيناج كلشي هذا كامل كيدخل في لاكوناج، يعني اكوناجي اوتر فري، وكنزيدو حتى لو فريت الا كان فوب ولا او اكس ورك. بار كونطر ان الا كان مثلا لا فالور سي اف ار قلنا ما كنزيدوش الفريت، كنزيدو غير لاسيغونس ولا كوناج، وكنجمعو داكشي كامل وكنقسموه على لا فالور الاولاني اللي هو اون ديفيس باش كيعطينا
واحد الكويفيسيون. ديك الكويفيسيون كنبقاو نضربوه في لو مونطون دي زارتيكل كوم سا كيعطينا لا فالور داخل فيه انكلي les frais pour déchargement et les frais d'assurance. Par contre, on a l'exportation, la valeur à déclarer et la valeur FOB des produits. Ça veut dire de la marchandise. On بعد إلا كان عندنا من غير الفريت، إلا كان عندنا حتى الفريت كنخلصوه مثلا هنايا كنزيدو ديك الساعة الفريت في هذاك ديالو كيعطينا لا فالور توتال ديكلاري مع la marchandise. Dans l'un et l'autre cas, cette valeur résulte du coût définitif. C'est quoi le coût définitif de la transaction liant vendeur et acheteur. Cette valeur étant exprimée en monnaie nationale, yani le Maghreb est fixé en fonction directe des renseignements fournis par les factures et les autres documents commerciaux. مسائل تقريبا واضحة، ما كاينش واخا هي شويش هذا غادي نعرفوها اكثر. هو ملي غادي نكونوا وغادي نتفكروا هاد لاكاز هادي اللي هي لاكاز 21 غادي نتفكروها ملي نكونوا كنعملوا لا فالور توتال ديكلاري دو لا مارشانديز، ملي غنكونوا كنعملوا فونتولاسيون، ملي غنكونوا غنيطابليو ان ديكلاراسيون. راه باقي غادي نعملوا واحد بحال ليكزيرسيس كيفاش غادي نفونتوليو واحد ديكلاراسيون، كيفاش غادي نقادوها من زد من لا فاكتور حتى غادي نعملوها حتى في السيستيم كيفاش غنسجلوها. في هذاك الوقت غادي نتفكروا هاد لاكاز هادي وغادي نشوفوا كيفاش جبرنا لي فالور دو شاك ارتيكل. Alors la case numéro 32 هو l'unité complémentaire. Cette case doit être servie chaque fois que de telles énonciations figurent dans la colonne unité complémentaire du tarif des droits d'importation. À la case numéro 32 plutôt. اللي هي هاد لا كاز هادي ما كتكون عندنا شي اليمون كومبليمونتير، غالبا ما كنستعملوهاش لان كنكونوا ما كتظهرش. حنا في لاسيزي كنكونوا عاملين لونيتي كومبليمونتير، ولكن ما كان هاد لونيتي هادي كافيه، هادي اللي ديكلارينا بها. هادي في الحاله الا كانت مثلا عندنا شي حاجه باش نزيدو نبينو، هذا ديكلارينا بلونيتي بلو نومبر، وهذا مثلا ديكلارينا بالكيلو. هاد لونيتي كومبليمونتير ما كنكونوش محتاجين فيها، يعني هي نورمالمون هي لونيتي اللي كيخلص بها هذيك الدروا الضوان عليها. مثلا واش هذاك يتخلص بالكيلو ولا هذاك يتخلص حتى دابا مثلا الا جينا نشوفوا هاد نقدروا مثلا نديكلاريو حتى هاد لي زاكسيسوار تيتري نديكلاريوهم بلو نومبر هادو، اولا هاد لي كيس هادو ديكلاري بحال اللي ديكلارينا هادو بلو نومبر، نديكلاريو حتى هاد لونيتي هاد لي زاكسيسوار تيتري نديكلاريوهم بلو نومبر، ولكن كيبقى لنا لو بوا ديالهم هنايا. الوغ هنايا لونيتي كومبليمونتير قلنا بحال اللي كتقولنا ليكسبليكاسيون ولا لا ديفينيسيون. سات كاز دوا اتر سيرفي يعني الا كنا محتاجين فيها chaque fois que de telles énonciations figurent dans la colonne unité complémentaire du tarif des droits d'importation. Alors la case numéro 33 هو البوا نت، هذاك تما كيديزينيا لو بوا نت، ولكن لو بوا نت de chaque article. Il s'agit du poids net total des marchandises exprimé en kilogrammes et correspondant à l'article déclaré, yani pour chaque article. C'est le poids net total, yani de chaque article, y compris le cas échéant l'emballage dans lequel ils sont notamment livrés à l'acheteur en cas de vente en détail. مثلا ملي كيكون لو فونت اون ديتاي كنقدروا نديكلاريو حتى لومبالاج ديالو كيقدر يكون فيه حتى هو هاد لاكاز هذا لاكاز نيميرو 33 كيكون فيها لو بوا نيت دو شاك ارتيكل. بحال دابا هاد الارتيكل هذا فيه 8671، هاد الارتيكل فيه 140، هذا لاكول وهادي لي كيس. الوغ هاد لاكول بيان سور ماشي هذاك راه في لومبالاج ديالها. الوغ هذا حتى هو 140 كيلو كومبري لومبالاج هادي هي، ولكن كيبقى عندنا ان اوتر امبالاج اللي هو لي باليت اولا الا كانوا دون دي كيس، هادو غير لي ساشي اللي هما فيهم هاد لاكول مثلا. الوغ
لا كاز نيميرو 34 هو هادي هي ديال واش افيك بايمون ولا سون بايمون. هادي اذا كانت دابا لا ديكلاراسيون سون بايمون كتكون اس بي، ولا كانت افيك بايمون كتكون ا بي. بحال لو كا هاد لا ديكلاراسيون هادي هي دابا هادي كاز 34 اوبيراسيون رياليزي افيك بايمون، يعني خلصنا مولاها، يعني لاشتور il a payé le vendeur. Par contre, une opération réalisée sans paiement, هي اللي كتكون هذاك l'acheteur, c'est pas l'acheteur, mais le destinataire de la marchandise ولا l'importateur, il n'a pas payé l'acheteur. يعني هذيك صيفطالو بحال امبالاج، صيفطالو باش يعمر مثلا فيها السلعه ولا شي حاجه، كتكون ادميسيون طومبورير او لا. هذاك اللي ما خلصوش، اللي ما خلصش هذاك يبقى دائما بروبريتي د هاد لا مارشونديز هادي. هادي في لوكا دي زاتي. الوغ بحال دابا هاديك افيك بايمون، هذا افيك بايمون تا هو، يعني هاد الكليان هذا الى ديجا بيي هاد لي كيس هادو، وهذا هو افيك بايمون حتى هو. وكنجبروا اليونا دي كا اللي كيكونوا سون بايمون، يعني هذيك بحال اللي شرحنا دابا هاد لومبالاج كيبقى بروبريتي ديك الفورنيسور اللي صيفط هذيك لا مارشونديز. الوغ غندوزو غنكونوا بهاد لا كاز هادي 34 غنكونوا كملنا هاد الفيديو، والى الملتقى في الفيديو القادم ان شاء الله. دمتم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.